بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هناخد الجزء الثالث من ماث ريفيجن بريب 3 الجيومتري. كل الاسئله اللي علينا هتلاقيها اسئله essay questions، يعني اسئله لازم تتحل بالخطوات، يعني لازم تكتب البروف في كل سؤال. كل الاسئله هتلاقيها من كتاب الوزاره، وكمان من اسئله الامتحانات، مجموعه من الاسئله المهمه جدا المتوقعه في الاختبار. نمبر 1 سؤال مهم جدا هتلاقيه في الاختبارات تبع كتاب الوزاره. هو راسم لك ABC ده triangle inscribed the circle جوه السيركل، وBD ده tangent، وكمان بيقول لك ان الXY parallel to BD، وعايز يثبت ان AXYC ده يا مستر cyclic quadrilateral. ده اللي انت عايز تثبته. علشان تثبت ان AXY مستر C is a cyclic quadrilateral هنستغل ان احنا عندنا exterior angle equals Mr. interior angle of the opposite of the adjacent one. يعني هنحاول نسمي الانجلز بديجيتس عشان نسهل الموضوع على نفسنا. انا هسمي الانجل اللي هي DBA اللي هي tangency هسميها انجل 1، اسمي انجل C يا مستر انجل 2، واسمي انجل BXY هسميها 3. Ask yourself what's the relation between angle 1 and angle 2. هتلاحظ ان angle 1 و angle 2 equal in measure. طب ليه have the same arc which is AB؟ واحدة بتلاقيها inscribed والتانية tangency، ودي احنا خدناها، يبقى ال 1 equals 2. What's the relation between 1 and 3؟ هتلاقيهم equal in measure. طب ليه؟ بسبب ان انت عندك two lines are parallel، يعني انت عندك ال XY parallel to BD، وكمان عندك transversal اللي هو XB، يبقى اصبح ال 1 يا مستر equals 3. يبقى انت استنتجت كده ان ال 1 equals 3، وكمان ال 2 equals 3، او ال 2 equals 1 سوري. يبقى هنستنتج على طول ان 3 equals 2. طب 3 هي ايه؟ دي exterior angle of Mr. the quadrilateral AXYC. يبقى اصبح ال exterior equals Mr. الانتيريور اللي هي بتبقى Mr. opposite للadjacent، يعني الادجيسنت عندك اللي هي AXY اللي قصادها 2، يبقى 3 equals 2، ودي احد حالات الشكل يا مستر اللي هي cyclic quadrilateral اللي احنا درسناها. يبقى هنستنتج على طول ان 3 equals 2، يبقى على طول يا مستر الشكل AXYC is a cyclic quadrilateral. عشان تكتب الكلام ده هتكتب الكلام ده على خطوتين، يعني هيكون عندك two relations. اول حاجه هتقول له since مستر BD is a tangent to Mr. the circle, then measure of angle 1 is equal to measure of angle 2. لازم تكتب جنبها يا مستر angle of tangency and inscribed اللي هي خلي بالك 2 inscribed angle subtend the same arc or have the same arc. دي الخطوة الأولانية ودي هنسميها relation 1. هتقول له since XY is parallel to Mr. BD and XB is a transversal then measure of angle 1 is equal to measure of angle 3. لازم تكتب جنبيها two alternate angles، دي هنسميها relation 2. هقول له from 1 and 2 we can deduce that measure of angle Mr. 3 is equal to measure of angle 2. لازم تكتب جنبيها angle 3 is exterior angle of، ممكن اكمل هنا quadrilateral AXYC then AXYC is a cyclic quadrilateral. يبقى انت كده كتبت خطوات الحل. نمبر 2 سؤال مهم جدا برضو هتلاقيه في اختبارات كتاب الوزارة. طبعا هو بيقول لك two circles are touching Mr. internally at B، يعني هما لامسين بعض في البي
وعندك هنا two tangents A B and AD، يعني واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. خد بالك انك عندك two circles. ال AB وال AD مستر تانجنت، يبقى هتستنتج على طول ان ال AB equals ال AD. احنا اخدنا النظرية دي. كذا كمان هتلاقي عندك يا مستر ال AC وال AB برضو equal، يبقى هما الاتنين equals AC، يبقى تستنتج ان ال AB equals ال AD، يبقى على طول AB equals AC equals AD. خلاص اتحلت. بس هنا عطيك ارقام، عطيك ال AB in terms of X ومديك ال AC ب 15، يبقى هما كلهم ب 15. خد بالك. وال AD يا مستر ب Y minus 2، يبقى انا هسمي عشان اجيب ال Y هساوي ال Y minus 2 equals 15، وعشان اجيب ال X برضو 2X minus 3 equals 15. بس لازم الكلام ده يتكتب بخطوات. اول حاجة هقول له يا مستر since AB is a common tangent، AB is a common tangent or AB and AC two segments are tangent of the small circle. هتقول له كده AB مستر AC two segment tangents to the small circle. Then مستر AB is equal to AC، دي relation 1. هتلاقوهم تقول له similarly مستر، هتلاقي عندك ان ال AD equals ال AB، AD is equal to ال AB ودي relation 2. هتستنتج ان هما الاتنين equals ال AB اللي هو ال AC equals ال AB، كمان ال AD equals ال AB، يبقى هتستنتج على طول ان ال AC is equal to ال AD. هتقول له كده from 1 to we can deduce that AC or AD is equal to AC. خلاص، يبقى على طول هنستنتج ان ال AB is equal to AC is equal to AD. عشان نشوف الريليشن الاولانيه عشان نجيب الفاليو بالنسبه للاكس. انا عندي ال AB ب 2x minus 3، هسمي ال AB is equal to مستر ال AC. ال AB عندي ب 2x minus 3 is equal to ال AC ب 50. بقت equation هنحلها ونطلع ال value of x، يبقى على طول 2x is equal to 15 plus 3، يبقى 2x is equal to 18. Divide both sides by 2 we get x is equal to 9. طيب انا عايز اجيب مين؟ عايز اجيب ال y. هقول له كده ال AD is equal to برضه نفس الوضع ال AC اللي هو 15، بس هنا ال AD مديها لي ب y minus 2، يبقى هكتب y minus 2 is equal to 15. To find the value of y just move 2 to be added. We get y is equal to 15 plus 2. Then Mr. y is equal to 17. يبقى انت جبت الفاليو بالنسبة للإكس والفاليو بالنسبة للواي. بعد الناس بتشتغل على طول مباشرة، ممكن تشتغل لو جالك السؤال multiple choice، لكن هنا يفضل انك تكتب الأسباب أو تكتب الخطوات. يبقى الثيرم اللي بتعالجني هنا لو انت عندك two tangents من outside point بالنسبة للسيركل، بتلاقي ان two tangents دول أو two segments دول equal in length او بتلاقيهم congruent. يعني لو افترضنا ان ال AC ب 15 على طول هنستنتج ان ال AB ب 15. Next exercise بيقول لي in the opposite figure AB is a diameter in the circle M، يعني AB ده diameter. خد بالك يبقى انت السيركل اتقسمت ل 2 مستر سيمي سيركل، كل واحد فيهم ب 180 degrees. بيقول لي ال D is a midpoint of CA، الارك CA، يعني اصبح ان CD equals ال DA. كمان مديني انجل A equals 30 degrees. هو عايز يطلب ايه؟ عايز measure of angle BDC في الاول، BDC عايزها بكام؟ و measure of مستر the arc AD، the arc مستر AD، الارك ده بكام؟ اول حاجة او اول مطلوب سهل جدا، الانجل دي ممكن اسميها دي is equal to angle A. طب ليه؟ two Mr. inscribed angle، يعني هما الاثنين two inscribed angle have the same arc which is Mr. CB، يبقى دي ب 30 يبقى دي ب 30، يبقى انا جبت الطلب الاولاني يبقى دي ب 30 degrees. تعال نشوف الطلب الثاني، هو عايز measure of the arc AD. احنا قلنا ان احنا عندنا diameter AB
يبقى كل السيمي سيركل دي يا مستر اللي هي عباره عن 3 اركس هتلاقيها ب 180 ديجريز. هو مديني الاي ب 30 ديجريز، يبقى تقدر تجيب البي دي. طب البي دي ده بكام يا مستر؟ ب 60 ديجريز. طب ليه؟ لان احنا قلنا قبل كده ان الانسكرايبد انجل يا مستر equals مستر the half measure of the opposite arc، يعني نص الاوبزيت ارك اللي عندها. يبقى الاوبزيت ارك equals the double، يبقى على طول دي ب 30 يبقى هتلاقيه ب 60. طب يبقى باقي كام يا مستر من ال 180؟ باقي 120 ديجريز، لان قلنا كل ده ب 180 ديجريز. خد بالك لانك انت عندك نص دايره بنسميها سيمي سيركل. يبقى خلاص، يبقى 120 هتقسم على الاثنين، يبقى انت عندك ده يا مستر ب 60 ديجريز وده ب 60 ديجريز. بالبلدي هتلاقي ان السيمي سيركل اتقسم ل 3 اركس قد بعض. طيب يبقى انت جبت كده الميجر اوف ذا ارك اي دي، يبقى انا جبت كده الميجر اوف ارك اي دي، يبقى انا خلصت من المطلوب الاولاني. خد بالك ان احنا بنحل شفوي، بعد كده هنكتب الخطوات. نمبر 2 بيقول لي prove that AB is parallel to DC. انا عايز اثبت ان ال AB is parallel to DC. يبقى انت لازم تختار 2 angles يا مستر، هتلاقي تثبتهم انهم قد بعض. والاسهل وضع موجود عندي هنا وضع الالترنيت انجلز. الالترنيت انجلز هتلاحظ ان الارك ده ب 60 ديجريز، يبقى على طول السي ب 60 ديجريز يا مستر، او على طول ال 60 سوري ب 30 ديجريز. طب انت جبت، طب ده تقدر تجيبه برضه ب 30 ديجريز، نفس الحكايه. او هتقول ان الانجل سي ايكوالز الانجل بي. طب ليه؟ او ممكن تختار ان دي ايكوالز الاي. طب ليه؟ two inscribed angle have the same arc، او two arcs مستر are equal in measure. يبقى هتستنتج على طول ان two angles are equal in measure. وهو الوضع اللي قدامنا ده وضع ال alternate angles. تعال نشوف هنكتبها ازاي. اول حاجه هنجيب ال measure of angle دي بي سي، هتقول له كده measure of angle على طول B D C is equal to measure of angle A is equal to مستر 30 degrees. طب ليه؟ هتقول له كده two inscribed مستر angles two inscribed angles have the same arc او subtend the same arc. the same arc اللي هو خد بالك لو احنا هنتكلم على الارك هنسميه بي سي. بي سي خلاص. يبقى ده اول جزء من المطلوب الاولاني. هتقول له كده since AB is a diameter then هتقول له measure of the arc ADB. ممكن تختار اي نقطة. ADB is equal to 180 degrees. هتقول له كده then measure of arc ADC is equal to 180 degrees minus مستر 60 degrees. ليه؟ لأن دي ب 30 degrees يبقى equals 120 degrees. هتقول له since مستر عندك point is a midpoint D is a midpoint of الارك الموجود عندي AC. خلاص then measure the arc AD is equal to 120 degrees over 2 equals 60 degrees. بعد كده هتقول له يا مستر since the arc AD or measure of arc AD is equal to measure of arc AD عندي BC equals 60 degrees then measure of angle هنقول الانجل C and B. measure of angle C is equal to measure of angle B مستر equals خلاص 30 degrees سوري 30 degrees لأنه بيساوي ال half of the arc. خد بالك. طيب يبقى أصبح عندي and two angles are two alternate angles. خلاص كده أنت أثبتت إنهم two alternate angles أو هم في وضع ال alternate. يبقى على طول then مستر AB خد بالك AB is parallel to CD. يبقى أنت كده كملت المطلوب التاني. نمبر 4 مهمة جدا. طب ليه؟ لأنها بتتكرر كتير في الاختبارات. بيقول لي in the opposite figure AB and AC are two chords equal in length. يعني ال AB equals ال AC قد بعض. خد بالك بقى ان عندك Y midpoint و X midpoint يبقى معناها يا مستر ال MY وال MX دول perpendicular to AC and AB. معنى كده ان هم ابعاد من السنتر. معنى كده هتستنتج على طول ان هم equal in length. مهمة جدا. ومديني ال A ب 70 degrees. اول مطلوب سهل جدا. هو عايز يجيب الانجل دي ام اتش. لو انت ركزت على الانجل دي ام اتش هتلاقيها انجل موجوده يا مستر في كوادريلاترال.
خد بالك ان ده اصلا هتلاقيه سايكليك كوادريلاترال. طب ليه؟ لان الانجل دي بلس الانجل دي هتبقى 90 بلس 90 يبقى على طول 180. يبقى انت علشان تجيب الام هتقول له 180 ماينس 70 تطلع لك ب 110. عايز تمشي بكده ماشي. عايز تقول ان the sum مستر او the angle sum of مستر the quadrilateral MYAX هتلاقيها ب 360 degrees وبعدين تقول له 360 minus 90 plus 90 plus 70 برضه صح مفيش مشكلة. اثبتت ان الشكل ده يا مستر سايكليك كوادريلاترال وبعدين استخدمته هذا الاثبات او استخدمت الاثبات ده في ايجاد الانجل اللي هو عايزها مفيش مشكلة. الاثنين صح. يبقى دي اول حتة انا هستخدم يا مستر هثبت الاول ان هو سايكليك كوادريلاترال. هقول له كده since مستر y is a midpoint of AC على طول هنستنتج then مستر my is perpendicular to مستر AC. معنى كده ان measure of angle MYA او AYM is equal to 90 degrees. Similarly بنفس الاسلوب برضو هتستنتج ان measure of angle مستر X او MXA او AXM اللي يريحك AXM is equal to 90 degrees. على طول then مستر measure of angle AYM plus measure of angle AXM is equal to 180 degrees. Then we can deduce that the quadrilateral AXMY is a cyclic quadrilateral. Then mister we can deduce that measure of angle A plus measure of angle M is equal to 180 degrees. Then measure of angle هو طبعا حطيتها ثلاثية هنا DMH is equal to 180 degrees minus 70 degrees يبقى على طول هتديك 110 degrees. اما بالنسبة للمطلوب الثاني مهم جدا. هو عايز يطلب او عايز يثبت ان الاكس دي equals الواي اتش. لو ركزت على الاكس دي هتلاقيها الجزء ده والواي اتش هتلاقيها الجزء ده. انت عندك اول ريليشن هتكتبها ان الام دي equals الام اتش. طب ليه؟ الاثنين تو راديال. هتقول له كده since md is equal to mh equals r مفيش مشكله هنسميه دي ريليشن 1. تمام. بعد كده يا مستر خد بالك انت عندك ال AB equals ال AC. AB equals ال AC هتقول له since. طيب هتستنتج ايه؟ هتستنتج ان البعدين يا مستر MY و MX are equal in length or congruent. يبقى هنستنتج على طول ان ال AX is equal to ال MX دي MX معلش MX is equal to MY. دي هنسميها relation 2 وبعدين هتعمل subtract. لو انت اخدت ال MD الخطوه هنا ال MD ورتب اللي قصاد بعض ال MD minus ال AX او ال MX MD minus ال MX هيديك ال XD. هتقول له كده subtract 2 from 1 يبقى في ال left hand side هينتج عندنا مستر ال XD. we can deduce that XD is equal to لو اخدت ال MH minus ال MY هتديك ال YH يبقى هنستنتج على طول equals YH وده يبقى هو المطلوب اللي انت عايز تثبته. next number 5 مهمة جدا وبتتكرر كتير في الاختبارات. خد بالك انك انت عندك يا مستر 2 كوردز CD و HD امتدادهم تقاطع بره السيركل outside ومديك الانجل A ب 30 degrees ومديك كمان ارك اللي هو HC الكبير ب 120 degrees. هو عايز يحسب المينير ارك DB ده يا مستر اللي هو الصغير. احنا اخدنا يا مستر تمرين مشهور مهم جدا او رول مهمه جدا. لو انت عندك 2 كوردز اتقابلوا بره في بوينت outside the circle بتستنتج على طول ان measure of this angle equals مستر the half of the difference between the two arcs. يعني انت لو عايز تكتب الرول الاساسيه هتقول له كده. هتقول له since الاول. لو ان انا هبدا على طول لان انت هتكون ايكويشن عشان تجيب البي دي سهله جدا. هكتب الخطوات على طول. هقول له since مستر CB ده الارك الاولاني intersect HD in the point A تتكتب كده. Then we can deduce measure of angle A is equal to half وبعدين تفتح arc. هتكتب ال difference between the two arcs. هتقول له كده measure of the arc HC minus measure of the arc مستر DB الارك التاني اللي هو صغير اللي هو مطلوب منك. طيب انت عشان تعدي الريليشن دي
هتعمل تايمز 2، وهنفترض ان الدي بي اللي هو طالبه ده بإكس، فهيتغير شكل الرول او شكل الريليشن الموجود عندي، ان ضعف يا مستر double of the measure of the angle is equal to the difference between the two arcs. مهمة جدا. يبقى 2 times مستر measure of angle A يبقى 60، هكتبها على طول is equal to، طبعا ده هيتلاشى لانك هتعمل multiplying by 2، خد بالك مهمة جدا. measure of angle HC اللي هي الكبير يبقى هتبقى 120 degrees minus x. عشان تجيب الاكس سهلة جدا، just move x to the other side and move 60 like this. يبقى الاكس is equal to 120 degrees minus 60، يبقى الاكس equals 60 degrees. يبقى خلاص measure مستر of dB الارك دي بي اللي هو الصغير equals 60 degrees. طيب بعد كده هو عايز يثبت ان ال AB equals ال AD. مستر عايز يثبت ان ال AB equals ال AD. سهلة جدا، انت عندك اصلا 2 مستر arcs are equal in length، يعني انت عندك ال HD is equal to ال CB وده given موجود عندي، يبقى هتستنتج على طول ان الكود HD is equal to CB. سهلة قوي، HB is equal to CB. طيب انت عندك حاجة مهمة جدا، ايه هي يا مستر؟ انت اثبتت كده ان ال HD equals ال CB، لكن الرول الاساسية او الريليشن الاساسية اللي احنا هنعمل منها subtract الريليشن دي، هتلاقي عندك ال HA مستر is equal to ال CA. طب ليه؟ سؤال مهم جدا. انا هثبت ان الانجل H is equal to الانجل C، وسهلة جدا. طب ازاي؟ H and C مستر are two inscribed angles. معلش هي لفة شوية. طيب two inscribed angles، انت عندك ال HD equals ال CB، فانت لو اضفت يا مستر الارك BD للناحيتين هتستنتج ان الارك HDB is equal to مستر the arc CBD. معنى كده ان الانجل H is equal to الانجل C، معنى كده ان ال HA is equal to ال CA، يعني كده انت اثبت انه isosceles triangle. يبقى خلاص هتطرح منهم HD و CB، هتطلع لك اللي هي الناتج ان ال AB equals ال AD. يبقى اول خطوة في البروف او في الحل هنثبت الاول ان الانجل H equals الانجل C. يبقى انت هتحاول تثبت ان الارك HDB is equal to arc مستر CBD. مهمة جدا. يبقى في الاول هتقول له since arc HD measure of arc HD is equal to measure of arc مستر CB، هتقول له كده add or adding measure of arc BD to both sides. we can deduce، اكتبها على طول، measure of arc مستر CBD is equal to measure of arc الارك التاني HDB. انت لو ركزت يبقى measure of angle CBD هتلاقيه قصاد H، يبقى measure of angle H is equal to measure of angle. لو خدت HDB هتلاقيه قصاد C measure of angle C. طيب معنى كده we can deduce مستر that هو قال لي measure of angle H، يبقى هتقول له AC is equal to مستر measure of angle C، يبقى انت هتقول له AH. يبقى دي الريليشن الاولى. هتقول له but what مستر؟ خد بالك HD او CB is equal to HD، CB is equal to HD. طب ليه؟ لانك انت اصلا عندك التو arcs are equal، يبقى الكوردز الخاصين بيهم are equal. هتقول له كده subtract، معلش مفيش مساحة، 2 from 1. we can deduce مستر that AB الجزء الصغير ده لو انت اخدت AC minus CB، AC بحالها minus CB هيبقى لك AB، يبقى we can deduce that AB is equal to مستر AD. سهلة أوي. وكده يبقى انت اثبتت المطلوب التاني. بكده يبقى احنا انتهينا من حصة النهاردة. متنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناة.